كنضمن ليك اول ما تجربي هاد ريبي جميله غادي تولي ديريه غير هو وتستغني على انك تشريه من على برا. منها كتوفري على الجيب وفي نفس الوقت كتشربي لا انت لا الوليدات شي حاجه اللي موجدها بيديك. ريبي جميله معشوق كبير وصغير. بما ان هذا هو الموسم ديال الرمان فنستغلوا الفرصه واجيو نحضروا مع بعض ريبي جميله منزلي رائع قوامه كريمي كيستحق التجربه. الا جربتيه غينال الاستحسان ديالك. تبعي معايا الوصفه حتى الاخر. في مقيله ولا في كاسرونه كنحتاجو رمانه كبيره اولا جوج ديال الرمانات صغار كنقسمهم على 4. هذه هي الطريقه ديالي ديال التنقيه ديال الرمان. كيتنقى بكل سهوله وما كياخدش منكم الوقت كثير. بالنسبه للرمان حاولوا ما امكن تختاروا شي وحده اللي كتكون حلوه ويكون اللون ديالها كما كتشوفوا في لا فيديو حمر باش هكا كيساعدكم على اللون تحصلوا عليه بسرعه. بالنسبه لهداك الاوراق او لهداك القلب ديال الرمان فكنزولوه ما كنخليوش حيت الا خليناه فغيعطي الريبي ديالكم المروره. اي وصفه غنحتاجو فيها الرمان كنزولو هاد الورق ديالو. دابا غنضيفو السكر سنيده 4 حتى ل5 المعالق. الحلاوه نتوما اللي كتحكموا فيها. في هذه المرحله الا بغيتو تدخلوا الباربه للوليدات باش يزيدكم اللون غديروا النص ديال الباربه مسلوقه وتحكوها بالحكاكه الرقيقه اولا ممكن ديروا ملون اولا ممكن ديروا النكهه كيبقى لكم نتوما الاختيار. انا بصراحه ما بغيتش نستعمل حتى وحده في هادو. الباربه غير ما كانتش متواجده عندي كون درتها غتكون احسن. الملون ما بغيتش نستعملو والنكهه ما بغيتش نستعملها فاستعملت هاد اللون هاد الصوص ديال لاكلاص. واخا هي ما عطاتنيش اللون على حقها غوز فونسي بالحق لا درتو اللون اولا النكهه غيجيكم تماما بحال اللون اللي كتشريو من على برا. انا حاولت نمشي واحد شويه يبقى شويه طبيعي هذاكشي علاش ما استعملتهمش. لو كانت الباربه كنت غنستعملها 100% غتعطيكم نتيجه احسن. كنغلي هذاك الرمان مع داك السكر حتى كيطلق ليا الماء. مشات ليا هاد اللقطه ما عرفتش كيفاش دارت فما درتش شي حاجه لي صعيبه غير صفيت هذاك الخليط ودرتو في واحد البول. بالنسبه لهادوك الحبات الرمان اللي بقاو ليا كنتكي عليهم بحال هكا بالكاس. الغرض علاش ما طحنتهمش في هاشوار هو هذاك العظم ما خاصوش يتهرس باش ما كيطلقش لينا المروره. الا كانت عندكم هذيك الحكاكه القديمه ديك ديال الحوت وديال المطيشه اللي كدور غير باليد كان احسن. غتهنيكم من هذيك التروينه. انا حيت ما عنديش درت غير الصفايه وضغطت عليها بهذه الطريقه كما شفتوا واضح في لا فيديو بالكاس وخدمت الرمان ديالي. ففي كاسرونه غنضيف نص لتر ديال الحليب غنخليه كيفيض. الكميه ديال الحليب غنحتاجو اطرو النص كنديرو يفيض والنص كنخليه على جنب في بول صافي. في بول دابا غنزيد عليه النص ديال الحليب اللي غيكون بارد. غنضيف عليه واحد الساشي ديال سكر فاني. ممكن تضيفوا جوج الا بغيتوا النكهه ديال الفاني تجيكم قويه. فانا بغيت نغلب النكهه ديال الرمان على الفاني هذاكشي درت غير وحده. وغنضيف عليهم واحد العلبه ديال الياغورت بالنكهه ديال الفاني. اختاروه يكون كريمي. كاين الياغورت اللي كيكون القوام ديالو جاري. لا نتوما خاصكم يكون كريمي هكا شاب قابط في راسو باش هو اللي غيختار لكم الريب ديالكم. حيت لا رديتو البال راه ما غندير فيه لا خميره لا والو وغتشوفوا القوام ديالو كيفاش غيجي. كنخلط الكل مزيان. انا هنا ما استعملتش السكر غنكتفي فقط بالسكر اللي درت في الرمان كان كافي. دابا نتوما شوفوا القياس اللي كديروا ديال السكر في الرمان في الحليب عفوا يطرو وديك الساعه هو اللي غتضيفوه في الرمان. كنخوي هذاك الحليب اللي كيكون سخون وكنخوي هذاك الرمان اللي كيكون حتى هو ديجا باقي سخون. انا هنا اعتذر على التصوير فنسيت الاضاءه ديال التليفون ما زدتش فيها راه اللون ديالو كان فونسي على هكا كيفاش كتشوفوا. هو ما جاش غوز حيت ما دايرش ليه الملون اولا النكهه ولكن جا غمق من هذا اللون كيف كيبان دابا. في الاخير غيبان لكم اللون ديالو الاصلي منين رديت البال انني راني ما دايرش الاضاءه. صافي غنغطيهم بواحد السلوفان. في هذه الاثناء منين كنكون كندير الحليب يفيض كنشعل على الفران يسخن.
غنغطيه بواحد المانطه وغنسخن ليه جنابو مزيان وغندخلو الفران ليله كامله. الفران يكون مطفي، الغرض انه يختمر باش هذاك الحليب بحال كيخسر. اون فوا كدوز ليله كامله، شوفوا القوام ديالو كيفاش كيجي على هاد الطريقه. اما كتوجدوه الصباح وديروه في الليل، اولا كتوجدوه في الليل وتلقاوه الصباح. صافي كنخلط واحد الخلطه خفيفه باش هكا كيخفاف معاكم، ما كيبقاش القوام ديالو ثقيل، وكتدخلوه للثلاجه حتى كيبرد مزيان وياخذ الحراره ديال البروده اللي نتوما خاصكم. مباشره كتقدموه. شوفوا معايا القوام كيفاش داير. دابا دخلنا عليكم بالله، واش هذا ما يشهيكمش انكم تنوضوا وتوجدوه دابا؟ وصفه رائعه، كنضمن لك انك الا جربتيها غتولي عندك ادمان. شوفوا معايا اللون، هذا هو اللون ديالو الاصلي. صراحه يستحق التجربه اكيد. الا جربتيه غينال الاستحسان ديالك وينال الاستحسان الوليدات. وفري لي اختي واحد الكميه الهائله اللي كنحتاجو في هاد الريبي، وفريها في الجيب. شري لك غير ميروندينو، وعلاش لا حتى هي نصاوبوها. مرحبا. فهذه هي الوصفه ديال اليوم، نتلاقاو في الوصفه الجايه ان شاء الله.